خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت نعم. خولة بنت حكيم صحابية. ديجن صحابة عيال رضي الله عنها الله يتت. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. من قمدت الله تنزل صلى الله عليه وسلم عيد قمدت. من نزل منزلا أي مكان تنزل فيه. من بر قيمة غير ده بر قيس الجرجة قال بورنوت أورنوت صدقت قيس الجرجة بالبصم قيس بر ويجو بالبصم. في البيت. مثلا ويجو. في الصحراء. تي مثلا بر تلادة. في وادي. بر مثلا بر تلادة جا بر شلدة. طائرة. سيارة قطار باخرة في البحر في أي مكان تنزل فيه. بير بير سملت طوله وجماش تدا والله وبير بويس قطر باسن قايسل جرده والله بير بير كم يجا قطر باسن قايسل جرجة بير جرجة لبورنرسا. تقول دعاء مختصر. أنا عايز كريك تيت وشو كشنا بير قصقة والغن دعاء نايتة. لكن فائدة عظيمة جدا. بير قصقة والغن بير دعاء نايتة تيت بيروح من نارتنا شون فائدة وردت. لا يضرك شيء. سقى إيش نفس زيان بير بيت. لا من الجن. جندر داغ زيان لا من الشياطين شيطان دار داغ ولا من الحيوانات المفترسة الأسد أو الحيات العقارب نعم جبير جرت قشتر داغ سانا زيان قلبت بسالة بير عابر جول بورس بولو جول بورسو بير جنان دا تايان دار بولو جلان بولو ولا كورونا ولا غيره وشون دالي جنان كورونا فيروس بولو جباش خبر سن بار ما هو الدعاء يبير شو ني دعاء نايت قيس دعاء أن تقول الله عايش كريكتي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق تقول هذا الدعاء وشو الدعاء أنا عايش كريكتي نعم دعاء مختصر لكن فائدة عظيمة جدا نقص قول قول الدعاء شيخ يتقن بروح يمني من نارتنا شون فايدة ور كان أهل الجاهلية قبل الإسلام إسلام الله تعين جاهلية تترون أدم بر إذا نزلوا منزل مخيف بيرجعر ده بير وشنا بير يسكي يقبل قلنا بير يوجا جلسة يستعيد بالجن وشول جختاغا بير جن دن جردم سراش كان جردم سراش فماذا يصنع الجن بهم جنا جن على رغم نيلش يخوفوهم يعني يزداد خوف على خوف عندنا جردم سراش كان قايرة على رد قرقطب وش قرقطنا قايرة قرقطو جويت كنا نحن الحمد لله في الإسلام عالمي بيز بوصمنا الله خا شكر بيز إسلام داوس نلتجئ بمن بيز جيمجا جاور قايرة داوس بمن؟ بالله سبحانه وتعالى. الله خير الله. لا يضرنا جن ولا غيره. وشون ده بيزق جن ده باش خلاص نبارس زيان بيربي. إذا هذا دعاء مختصر تقوله في كل مكان تنزل فيه. تمك وشو القصة والغن دعانا قيس جرجة قلبسه قيس جرجة ورنشتو وشو جرجة وربشون عايت شنجر كده. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا وشو دعاء شيخ خير خلاص.